جاي أصحرك بنغم بدري، على الطريق فاتح صدري، يا ليلة زاهية ومبروكة، على الكنال خدت فلوكة، المشي طبل والدقة على طبل، ناس كانوا قبلي قالوا في الأمثال الرجل الدب مطرح ما تحب، وانا صنعتي مسحراتي في البلد جوال، حبيت ودبيت كان. خليكي واثقه كده من قدراتك، وان شاء الله ان شاء الله رمضان يجي علينا واحنا كلنا رايقين وكلنا مبسوطين باذن الله. وكل سنه وانتم طيبين. وانتم طيبين. خلاص كل يوم بنقرب عن اليوم اللي قبله. كسرنا ال100 يوم، دلوقتي 82 يوم او 81 يوم على رمضان. ما فاضلش غير ايام على شهر رجب، على شهر الخير، على شهر الفرحه. بنقرب كل يوم عن اليوم اللي قبله، وبنستعد اكتر كل يوم عن اليوم اللي قبله. ان شاء الله هنتكلم عن شويه حاجات كده وفضفضه كده عن رمضان، حاجات كده تخلينا مستعدين لرمضان ودخول رمضان. حاجات بسيطة انما بتفرحنا احنا كستات بيوت، حاجات كده تخليكي قادرة تقاومي الايام دي وتعدي الايام الصعبة اللي احنا فيها دي، ونستعد لشهر الفرحة كده والخير، ودايما كده نبقى مبسوطين وفرحانين ان شاء الله. اول حاجة عايزة اقولها لك، روقي نفسك، حاولي تروقي نفسك على قد ما تقدري. خليكي رايقه. ازاي في وسط الدنيا اللي احنا فيها دي، وفي وسط الشغل والعيال والمذاكره والامتحانات والكلام ده، هنروق نفسنا ازاي؟ لازم تروقي نفسك، حتى ولو 10 دقايق في اليوم تقعدي مع نفسك كده، تفصلي عن كل حاجه حواليكي، تشربي كوبايه حاجه سخنه انت بتحبيها، تبداي كده تصفي ذهنك كده، ما تفكريش في حاجه ابدا. روقي نفسك كده وخليكي رايقه مع نفسك كده، ده هيخليكي قادره تقومي بواجباتك اللي انت بتعمليها تجاه بيتك وتجاه اولادك. يعني روقانك ده هيطلع يعني هيخليكي احسن، وهيخلي ولادك يحسوا بالفرق اكتر كمان من الضغط والعصبيه اللي احنا عايشين فيه طول الليل وطول النهار. عايزاكي كده مش تاخدي كل حاجة انها عليكي، وان كل حاجة مسؤولة منك، وانك لازم تكوني في كل حاجة 100 ولازم كل حاجة تكوني عاملاها على اكمل وجه. بالعكس خالص، كلنا بنبقى في ساعات كتير مقصرين. احنا بني ادمين عادي، بنغلط وبنعمل حاجات غلط، وما بنعملش كل حاجة يعني على اكمل وجه. لا، في حاجات كتير بتعدي منا في اليوم، في حاجات بتعدي مننا من الاولاد ومن البيت ومن كل حاجه. فعادي يعني لما تسيبي حاجه ما تعمليهاش، ما تقعديش تعنيبي في نفسك، ولا ده انا كنت المفروض اعمل كده، ده المفروض ان انا كنت اعمل كده. لا خالص، خليكي رايقه كده، وعادي اللي ما يتعملش النهارده يتعمل بكره. يعني انا النهارده قصرت مثلا في تنظيف البيت مثلا، طب ما انا كل يوم بنضف فيها ايه لو سبت النهارده البيت من غير تنظيف؟ بس ان انا ما اضغطش على نفسي واضغط على صحتي واضغط على اعصابي. عادي، روقي نفسك، مفيش اي مشكله. اللي مش هيتعمل النهارده هيتعمل بكره. خليكي كده. بكرة بعيدك نلبس فستان وحاوية رحت يا تعبان. النهارده الفلوس مش مكفيه، انا مزنوقه. طب ما احنا كل شهر مزنوقين، كل يوم مزنوقين. عادي، هنعديها، هنفوتها، هنقضي نفسنا باي حاجه، هنخلي اليوم يعدي، مفيش اي مشكله. ايه اللي هنستفيده يعني لما نضغط على نفسنا ونقعد نقول ونعيد، ولا ده احنا كده في حاجه غلط، لا ده كده مش عارف ايه. عدي الايام وعدي الدنيا، هتلاقي نفسك اعصابك رايقه، وانت قادره تكملي اليوم، وقادره انك تكملي واجباتك والحاجات اللي وراكي. ما تخليكيش دايما معتمده على حد، خليكي كده معتمده على نفسك، وثقتك في نفسك تبقى زياده. عايزاكي كده كل حاجه بتعمليها واثقه ان دي احلى حاجه ممكن تتعمل. مش دايما حاسه انك مقصره، مش دايما حاسه ان انت مش بتعرفي تعملي الحاجه دي. لا ابدا، انا بعرف اعمل كل حاجه، انا واثقه في نفسي، واثقه في قدراتي، واثقه في حاجتي.
ما تخليش حد يحاول يحبطك. انت بتربي اولادك على قد ما تقدري كويس، بتربيهم على ادب واخلاق، بتحاولي تذاكري لهم كل اللي تقدري عليه، بتحاولي انك تاخدي بالك من نظافتهم ومن دراستهم. ما تخليش بقى حد حواليكي كده يحبطك ويقولك لا ده في مش عارف مين، ده في جيراننا عندهم عيل اشطر من ابنك، ده مش عارف مين جايب في الدرجات في الامتحان احسن من ابنك. انت في الساعه دي بقى تروحي لا ده انا كده مش قادره ابقى ام صالحه، ده انا كده مقصره، انا كده مش قادره اكون زي الامهات الحلوه. لا انت احلى ام، وانت قادره تبقي احلى ام، وقادره تبقي احسن واحده في الدنيا، وانت احسن واحده في الدنيا في نظر اولادك. فما تخليش حد حواليك يحبطك، واللي بيحبطوك حواليك دول بيعود بالسلب على اولادك. يعني بتلاقي نفسك متنرفزه على اولادك، ذاكروا في احسن منكم ومش عارف ايه، وبتحاولي تضغطي على نفسيه الاولاد. فاحسن حاجه تروقي نفسك كده، وتبعدي نفسك عن كل اللي بره، وتبعدي نفسك عن كل الحاجات السلبيه اللي بتقابلك. ابعدي نفسك عن الشخصيات اللي بتحاول تحبطك. ابعدي نفسك عن الناس اللي كلامهم بيحاول يديكي طاقه سلبيه. خليكي كده دايما متفائله، خليكي دايما مفيش حاجه بتاثر فيكي، خليكي دايما رايقه في نفسك كده. ما تخليش حد يحبطك، ولا حد يقلل منك، ولا حد يقلل من امكانياتك. انت اشطر واحده، وانت احسن واحده، وربنا اداكي امكانيات تخليكي احسن واحده في الدنيا. وخليكي واثقه انك بتعملي اللي تقدري عليه وزياده، ده هيخليكي رايقه ويخليكي مفيش زيك. هتروقي نفسك بقى في الايام الحلوه اللي احنا فيها دي، هتلاقي نفسك في العباده احسن. روقي نفسك بالعباده، بالذكر، بالقران، بالصلاه. هتلاقي نفسك داخله على الايام الحلوه دي وانت رايقه في صلاتك، مش بتصلي الصلاه وانت خلاص ده عليا واجب بس وبقضيه وخلاص. لا، هتلاقي نفسك كده بتصلي كده بخشوع. هتلاقي نفسك كل يوم انا عندي كام ايه بقراهم لازم اقراهم، انا عندي اذكار الصباح والمساء ما بفوتهمش، انا عندي ذكر يومي ما بفوتهوش. الحاجات دي كلها سبب الروقان، وسبب ان يخلي نفسيتك حلوه. خلي الايام اللي جايه حلوه دي تبقى فرصه لينا ان احنا نغير من نفسنا. خلي الايام الخير اللي جايه دي تبقى فرصه حلوه ان احنا نغير من نفسنا، ونغير من طريقتنا، ونغير من تعاملنا، ونغير من عبادتنا، ونغير من مفهومنا لكل حاجه حوالينا. خلينا ناخد ثقه في نفسنا كده، ونعرف ان احنا قادرين ان نعدي الايام دي باللي فيها كله، بالخير وبالشر وبكل حاجه، واحنا مبسوطين ان شاء الله. ونعدي ولادنا من المراحل اللي هم فيها دي وهم احسن ناس ان شاء الله. احنا قادرين باذن الله. خليكي واثقه كده من قدراتك، وان شاء الله ان شاء الله رمضان يجي علينا واحنا كلنا رايقين وكلنا مبسوطين باذن الله. وكل سنه وانتم طيبين.